السلام عليكم. اليوم كنتواجد في الرينكو. اخوان كنتمنى تبارطاجوا معايا الفيديو هذا. وهذا الابن هذا اللي كانت عندهم مشكل في عين، الله يكون في العون. الاخوان كتدخل الكوزينة ما كتجبر عندهم والو، كنتمنى يجبر اللي يتعاون معاهم. اخوان ديالي كنا سبقنا جينا عند يونس وكان بدا كيكمل العلاج ديالو، الامور كانت ماشية مزيان، ولكن يونس ام ديالو خصها توصل واحد الرسالة. نتمنى ان شاء الله يا ربي نتعاونوا معاها باش توصل هذه الرسالة. هو كان عندي كل 15 يوم كندير كاس، شهر كيمشي يزرعوا له واحد الخاتم في عينه. كان عنده لوجيو ديال هاد الجهة ما كتكبرش، وهاد الجهة كتكبر، وهاد الجهة ما كتكبر لوجيو. ودابا ملي بقيت كنزرع له هاد العظم في عينه وديك الخاتم، ها هو هاد الخاتم ها هو الحمد لله العوينة ديالو كتعوض، الحاجب د عينه تا هو كيتعوض. نهار 9 البارح ما كانوش خدامين، اليوم خدامين. عيطوا لي قالوا لي جيبوا نهار 10 وما عنديش باش ندس. لما نقول ما يعطوني حتى شي حاجة، ها النمرة السبيطار، ها النمرة كلشي، ها السبيطار، ها النمرة السبيطار، يتكلفوا لي شي حد، يتكلفوا لي بهاد العتابني، ما يبقاش يعيطوا له معوق. هذه اول حاجة باش يبقى يعيطوا له، حيت مسكين فيه الاعاقة بلا عينو. تديتهم كازا جبرت له العين باش نداه، ما عنديش اخواتي الحبايب. بغيتو ما تعطوني حتى شي حاجة، انا كنتمنى ابني يتعالج ديال السبيطار. شنو اخواتي الحبايب كانوا تعاونوا معايا مساكن فقبل، الله يجازيهم بخير، الله يرحم الوالدين ديالهم. وقفوا مسكين كيتعالج للصراحه الله، ومسكين ابني تحسن على اللي كالصراحه الله. الحبايب الله يجازيكم بخير، نتوما تعاونتوا معايا، ما عندي باش نرجعكم الخير ديالكم اخواتي. انا كنشكركم بزاف. واحد الاخ ما نسميهش هو ما يتقلقش عليا مسكين، ما خلى مسكين جهد يعملوا معايا.